السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالة إلى قلبي وقلبك وقلبكم جميعا. رسالة مؤلمة ورسالة حزينة، رسالة مرعبة. اسمعوا حينما يموت الضمير في قلوبنا، واسمعوا حينما نفتقد الإنسانية من قلوبنا، واسمعوا حينما تموت الرحمة التي هي خلق الله في قلوبنا، واسمعوا حينما تموت النخوة بيننا. أحبابي الكرام، من عجائب والغرائب واش تيدير وندي مجان بالك نعذر يجم نغني. الظهيرة يجن ظهيرة خطيرة جدا، يعني ظهيرة وذيس لا إنسانية، لا رحمة ولا أخوة ولا نخوة ولا غيرة ولا. اسمعوا ولأول مرة إجن ظاهرة والله لا ودسي أذكر الرسالة المؤلمة إلا قلبي يعني من غير يتشعر لأن نعيش كيسن توارثا. متعنا الظاهرة يا القسوة، الظاهرة الخبيثة، وهو خمي غيمرش بنادم هذا يسمح ذي المسؤولية، خمي غنسمح ذي ثومات، خمي غنسمح ذي ويتجنغ، خمي غنسمح ويتجانز قدام من هذا يسمح، خمي غنتوارى بنادم يوض غيجن درجة عظيمة هذا يسمح. ما يميث قادر هاتا سفهمانك شوي كتاب نش كرجل جمعاوي ضروري أضعاشا غطاس القصاص التصن حوايجي يتغيسن غوفوسين، لابد خاصن عارته. والهدف من يعني خاصن عارت هي الحوايج ربما أتوصلنا الرسالة أخاصن نقضى هاد بدير سجن، يعني سجن مشكل وتبدل المشكل وإنه مش حسبقت إنما حسبقت ذا الجريمة. تغاديني يجن الأخت وما لا يتوقع نزاري تلبدا يجن الأخت تعيش مدة طويلة تعيش أكواريس تغاد خدم دي فرونتيرا دي مريتش، تخدم تاويد الخضار زيميت صفوق د الخضار تقاسي واريز الناس يزنو زر الخضار نتاث صفوق تزيمريج تمعاون غا الحياة تشوف راه قرزايا زينو تعاونو نورمال ارياز نتا غي خدمن ما تمرشد اتي سيد المسؤولية شكي غيصارفن خدم غاض، ومع ذلك مسكينة تعاوني جد كيستاون ستسوفران. ولكن الأخت الثانية تتي يرقفت المرض من السرطان، يرقفت المرض من السرطان. مين يقوار يزا الناس الخيوط باقينو كيم بدا يجمع الروض نسيكا زيت هو 12 سنة ويضها أكثر من 12 عام ويضها قد تمتر خورخو وقد جيغاهم تيديني قاغهم كتاكيز الدعاء جيغدر فوتوس نسقاغش كتاكيز الدعاء تمتايا نغجاي في السن تسارع الموت غاوحد تارون صدعناس ارياس 12 سنة يعرور مرمي نهاي سراء بان ذيس المارة السرطان من دسينا يتعاود تمغاثا نشاوري زي السرغيين يقنش وذا مزماغ وزماغ يثار والنام وزماغ ريش مريش باوز تجي في النوم ياري هاجار 12 عام الجثة مغاث توفراد دقوس وغان قصاص هذه مرش هذه يسمح ذي مسؤولية، يسمح ذي ثروة طابت زناقية، يسمح ذي جيسة تفغ يعني يا بريد ميس ذي يفغ ذا بريد وغيسمون الأسرة والو ويسمى المسؤولية لي عروار. مين ميتمرش مين ميتزوج درم وتسمع ديشا مين ميتقتل الجرائم هذه الجريمة والله. خورخو تمثل غني تعانى خورخو وقد جاي في السن سيدي ربي سيدي ربي تيشافى ولكن يضبي بنقض على الناس رئيس تعانى الخورخو
راه نهار مسكينه كتاكيز الدعاء راه نهار تغنتوي تنتارت غسبيطارت قانش سبحان الله نهار نحنا وياس نهار الاكسجين قد قيدي قامه قترجا هانس ولكن من غثيني دي سيد ربي العالمين يوم القيامه من غثيني يوم القيامه يسيد ربي العالمين طام غثر ميكي كتسفر على ميكي توقز نهار نيت غتحضر نهار نيت غثيني دا قايكيم اتكسر زقلام مني نوذا بوشا لان تواش نطام غثاكي انا عدوثا طمة كبرى تغاديني جنت مغاط ضعضاه تغاد خدم رنت سفرة وغاصبو الحباب النسي بجن تعيش غا واحد ثاني تاتي نوح نبد كيس نشري سيجن تدات ولله الحمد نشري تدات الني وذا تعيش كيس تعيشك الجيران الني ذوني انت صوضة تهرش ثميسي غا سبيطا كاش هذه سبيطا يموت ثموث نهارا كنت تسوارغ مازال وثندير نهارا لان ذي الحور قيا الطاس مانا يوخص بو يمسر من المجتمع غادي يمو ديري مجتمع رحيم نهارا فاضت روحها نهارا ثموت اتيرحم صيد ربي العالمين نهارا قعد وثندير ولكن ما يجي المشكل انه نتراغى نشين نتراغى إفاميليا نسوى خصبو تنظر راه غير غناش يوماس والله يسيخا في التليفون ني غشك فران ما فرانين نيوا الناس قال نمرون شواني غير مي توفيق قتراغي غاش داشيني قاو تشماش طارقح وخاست شي جيم وخاست قمت ونقار خاوها قنهارا لابد العائله نسيت غينظران اتسلمن جثنت طامة الكبرى يار تخفيني شو غريب وتجمع الدرجية والله وسير دي طوموبيل تروق قاقس من التقى الإنسانية واخ نعذوت نحاول أن نغي وتشمس نغيسي وتشمس بدون جدوى في النشم والله العلي العظيم تقد اذا يبقى نقول سنه يعني شنت قاغس من يعني سبحان الله الدرجه يا الرحمه وتشمس وخصبو تنظر ني غاس مادي نشجع وما تغادي نشي مو ناش ما عندي ختمه الكثاس مين تخسر يا سبحان الله معليش الدنيا مذقه وخاتي لي بنادم نشي نديني مشاكل نشجع كي المشاكل نخش لقيت كي المشاكل ولكن يتغمج الجانب الانسانيه ميس نتمواطينو ميس اذا منينو هي ذا مسلم هالدرجه سبحان الله هالدرجه فاين الرحمه اين القلوب الذي يعني تملك الرحمه وتملك الضمير وتملك الإخوة وتملك النخوة يا سبحان الله الدرجية الحمد لله كانت الزركيس حما التنظر ماشي مشكل ولكن رسالة إين يتقنموا موجودين والله يا مرسي ورغ أتملم مفرج أتملم القصص موجودين تتقنوا ذان ما تسمش حال يدين صار يقارش قد تسمح ذي يما تسمح ذي يما يسمح ذي بابا يسمح ذي وين ما اسمح واه مرمي غنمون مرمي غنج العائله اخس نمل المثل العائله مثلا سفر على المتان ادي سجن براني انا في هذه قرخاد قما هذه صاربه وما نشوى تقهور خا يجوا ما حضاغي يجن حاشت عما ستتو معليش دي باش نخوم تعطاق باختصار تو غادي نتناينو مثلا منغل العيب كون جالس من بعد دير خدمه يوفى يجنو ماس يوفى وماس معاون خاستناعي حد الشتي ستا من يقالتا الناس غزون دايسي كثوار ويقيم رادي فكو ماس يعني العنصريه والسي ماني تكين وراونا ماني جا الرحمه ماني جا المجتمع الصالح مجتمع طيب مجتمع نار رحم ثيق وياه ماني تجا
سامح ثايما السوار خص تقامينا ولكني وخص ونيري يمو تادي جن الرساله نبدل قال عقول تبدلن وراون تبدلن ولكن السبب يزيغ بدلن تسمغيلا منايا اثار الطس شو زعما تسورغ عاد والله لا اثار سوا الطس الدرجه اتجدو تما جافه السن يوذان اتجد ثمغات جافه السن يوذان فاون شو خاص نتسقسي اتسمح ما تسمش هذه التمغارين تعانات شحال من التمغارين تبدلت غاورا تمزيده وانت تبدلت مزي غاورا الجمعيات تبدلت ماني مثلو حقا ما السبب كلش تنغاس قصه اما يا يسمح شحال تمغارين اذا يقانيناش قيسمح قاسمات المشكل غام قاش قيسمح ذا واريس ما السبب يوياك ودي مش هادي اللي ديش تنقارش كاد غا الصباح وفيه يتص يجي يتصغ زي خدمني واتزري وتو غادي نيجي ازيس ختمك تو غادي نيجي نتمغاث كاد زكيث قسما بالله كاد زكيث سوف ياريس نسوى يجي سمش هيكا والله أكثر من 20 عام قسما بالله سنة من تعوذ وأشهد الله اليوم القيامة هذا يحاسب سيدي ربي خير هذا كاد زكيض استوفى ويجي 22 عام ويظهر اسمح لي ثاونس ما ثاونس كوي جني مراش كوي جن ما يمي غادا نظرتك قال يوم القيامة شي حسب الله سبحانه وتعالى والله ما يحسبنا سيدي ربي العالمين والله غا ما يحسبش سيدي ربي العالمين وتعيش المليح دي الدنيا تادي جنا الرسالة آخر من غينيغ سنه الزور النش ونيدي جات تقان الطبيعة سنه الزور النش اختاروا النش تمغاط النش ذي العائلة النش حتى مراتو غادي خلاف طلق ذي تمغاط طلق ولكن تغيما ذي نيجي صلة الرحيم ميتيران هي أكثر وني الناش ذا المصروف تين شكاتو يا سيدة قرابو يا بدون مسؤولية بدون والو حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل ذي نيجي الزمان خطير جدا كيف يعقل نشاج غوتما ذي نبيرات من ضوات نطرق ما يمي العائلة متكمل اللهم اغفر لنا يا رب العالمين. احبابي الكرام قث الدعاء قلت مثلا يعني هرشن صارت مسكينه قد تقغل اكسجين وهنا ويسعد جنا ثم قث الدعاء صار رحمه قلت مثلا غيموت ان شاء الله نشينا قنت الزرح وما تنظر لكني من خصها السودغ الحرقه ني غسوات تصغر حما السودغ الحرقه هذا هنجان كستقن الطبيعه قد الدنيا وذدومي مين غني نخمي غنبجع في السنصيد ربي وأنت قد ضيعت حق من حقوق الذي فرضها الله عليك. مين غنيني أحبابي الكرام مين غنيني تمغى حتى مالو كيسم سفهم في الطلقة هذه قيمة تاسع من دين صلة الرحم أكثر وينو المصروف نسان وين نسان نجاو الضياع بالحقوق حتى تمغى في ملكة في طلق أصاحبي قثم غاث وتجيبو بوتزوفاش توجبو ذوينة صاحبي ذمونيكو من ما خصت تاويتشك من ما خصت تنضاشك عماس واتمس فيهما أكثم غاث من حقك ومن حق انت من حقكم وامس فيهما الله يعاون بنيتي صافي غير ما دينيش نصر صلة الرحم متينا دار رحمة المودة والله سبحانه وتعالى قال ولا تنسوا الفضل بينكم دور تغروش دنهم مرة تغادين شني جني جمانيا استخفاض سمو الأسرة النش ضبيت السنم كتازي من السنة. السلام عليكم.